ولا المقاول. عيط لنا المقاول. تعال عيط لنا المقاول. لا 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 تروح، اسمح لي اسمح لي يا المدير، علاه حنا نهضروا معاكم باش باللغة؟ يا واش نهضروا معاكم كيما نقول لكم نقصوا من les délais، نقصوا من les délais. 7 كيلومتر باغي دير لي لا 3 mois. لا لا سيدي. اسمع شوف، عيط للمقاول، عيط لل CTH يجيب لنا كاع ال matériel تاعو يحطو، كل ال matériel محطوط sur place، يحفر يغلق. علاه 3 mois؟ يا علاه يا خويا، انا 3 mois يسمى جات الشتاء وجات الغرقه وحصلنا. لا. يا سبحان الله، كونك عقل المدير. les grands سيد الوالي la pose. يا كونك عقل. la remise en état تكمل في. اسمع اسمع، اي معاك CTH، جيبوا ال matériel تاعك، جيبوا les conduites لان باغيين نحطوهم يكونوا محطوطين sur place، يحفر يحط يغلق. علاه 3 mois؟ علاه علاه علاه؟ واش هو باغي يدير؟ هو باغي يطلع صاروخ. المود وين راه المقاول؟ علاه دير لنا 3 mois؟ 3 mois بزاف بزاف، ما نقدروش حنايا. غدوه الشهر الجاي هاي غادا تدخل الشتاء، يجوك الغرقه، يجيك الشتاء، والله ما تقدر تخدم، ومن بعد تدخلنا للعام الجاي. اسمح لي نقص من les délais ونزيدك حاجة ثانية، هاو معاك CTH، جيب كاع la conduite تاعك. رئيس البلدية هاي عندك هنا المتوسطة، حط فيها ولا شوف له بلاصة وين يحط les conduites تاعو، حطهم هنا وجدهم، احفر حط. هذا ما كان. لو كان كنت باغي تحفر ومن بعد تولي تروح تجيب، ومن بعد CTH يقول لك ما مرفوضة ما تقبلش، هذه ما تصلحش. ما دير لياش هذا، دير لي يعني délai يكون معقول ويكون يعني normalisé. 3 mois غير طبعوا هذا. هو la pose des conduites maximum un mois. خلاص. la pose des conduites سيد الوالي. اخويا معليش. نخرجوا من les tranchées un mois نكملوها. 45 jours، شهر ونص. ما زيدني نهار. هو بلا remise. ما تزيدني نهار. بلا remise. لا la remise ما يقدرش يديرها tout de suite. اسمع لي اسمع لي، ما يقدرش يحطها تم la remise او يخلي لا تمشي. لازم. سبحان الله، لا لا عندك شهر ونص. انا نقول لك عاودوا دوك نهضر مع الامين العام.